والله يا خال مبروك الاسم اللي طلع لك للحج يا خال. الله يبارك فيك ويرضى عليك. ان شاء الله يا خال بتروح وبترجع بالسلامة يا رب. بس مشان ترجع بالسلامة لازم قبل ما تروح تبري ذمتك امام رب العالمين مشان تشوف الكعبة كويس يا خال. يا خال انا ما حدا بده مني اشي، انا مش مديون لحدا. بري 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 بري. واختك يا خال؟ مال اختي؟ بدها ميراثها. اختي، اسمع يا خال، انا رحمة جدك اجاني في المنام. جدي صايل؟ اجاني في المنام جدك صايل. الله يرحمك يا جد. قال لي يا ابو صايل دير بالك على الميراث وخلي بالك عليها وما تقيم عينيك عنها. يا خال لازم. بس انا قلبي رهيف على اختي، بدي اعطيها حقها. روح هات الشحن يا خال وتعال. اجيب الشحن؟ جيب الشحن يا خال. قلبك حن يا خال؟ ان شاء الله انا لازم ابرد ذمتي مع امك، مع انه ابوي الله يرحمه وصاني وجبت تعرف. اللهم قوي ايمانك يا خال. روح يا خال بسرعة. يلا يا خال يلا. خليك فرفلي لخالك. ارجع يا خال، ارجع ارجع. بس بس يا خال بس، والله ما انا عارف شو لزومك كل هذا الحكي، ليش غلبت حالك؟ لا يا خال شحن كبيري، بس كيف يا خال؟ بعجبك في السواقة ولا لا؟ والله شاطر ذيب لخالك، والله لخالك طبعا. والله يا خال الرخصة من أول test طلعت يا خال. سابع سابع يا خال، بعدين لو جبت سيارة صغيرة. لا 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 يا خال، سيارة صغيرة بتكفي. يا خال معقول ورثة أمي بتكفي السيارة صغيرة يا خال؟ امسك يا خال. شو يا خال؟ امسك، خذ من خالك. سلم عمك كثير السلام. بتقولها اوعي تضيعي هالترابات من ريحة الوالد. يا خال تراب هذا شو هذا؟ هذا ورثة امك. ورثة امي يا خال لا صد تراب؟ ايه هذا اللي طالع من نفسي يا خال، غيري بعطوش. من كل هالورثة اللي عندك صد تراب؟ تغني في عيبها. بس والله يا خال مش لازم تفرط فيه. ليش يا خال؟ لانه يا خال بكره بدك تموت. بعد عمر طويل. بس بدك تموت. بعد عمر طويل يا خال. في النهاية بدك تموت. ربك كريم. بدك يا خال سطل تراب نجبل لك اياه ونسكر باب القبر، بدنا نشيد باب القبر يا خال، بلاش ريحتك تطلع في الدنيا بعد ما تموت. والله يا خال انك صادق، والله انك صادق وجبت، انا ناسي باب القبر، اعطيني اياه يا خال. وبدهاش اختك يا خال، اختك بدهاش ميراث، ميراثها ان شاء الله رب العالمين عند المحكمة العليا يا خال. وين؟ عند رب العالمين. والله هو بينه وبينك احسن، فوق بتاخذ اللي بدها اياه ومال الدنيا خلوا لي اياه. مبروك عليك الدنيا يا خال، اللي شريت الدنيا بالاخرة بثمن بخس يا خال. احكي مع، قول له الحج خالي. انا اسف يا خال ابو صايل، الخال ابو صايل ولا بلاش، انت خالي الحين مش خالي. الحج ابو صايل. الحج ايوه. بخاطرك. مع السلامة. والله لا يسامحك ولا دنيا ولا اخري. ربنا غفور رحيم. وشديد العقاب يا خال، شديد العقاب. مع السلامة، ووجهك بالغلط ما يعتب الشام. خاطرك. انقلع. قال بدها ميراث قال. والله حلوة، انا اللي بعطي ميراث اليوم.